السلام عليكم يا جماعة. اليوم معنا بي ام اكس 5. السيارة ما بتعمل ستارت، نو كرانك نو ستارت. شايفين؟ حط هون، تضغط ما فيش، ها، ما في شي في البيع. تضغط ما في ستارت، تضغط ما في ستارت. فالمشكلة شنو يا جماعة؟ هذه الدورة فات جيناكم بفيديو تبع المايند، تبع الريلي. لكن دي ما مشكلة ريلي، المشكلة هنا يا جماعة لقيتها في الأرض تبع السيارة. شايفين؟ ما في أي حاجة، ما في أي خبطات. فالمشكلة بتاعت البي ام بالذات في الاكس 5 لما يكون ما في ستارت، بيكون في الأرض تبعها، الأرض تبع السيارة اللي هو البارد. فأنا هسه هخبركم وين المشكلة في هنا، لأنه لما تضغط أو تضغط الستارت ما في شيء. طلع المفتاح كده، طلعنا مفتاح برضو، وتنزل تضغط على البريك وتفتح على انه تشتغل، ما في اي شيء. طيب انا اوريك المشكلة وين. المشكلة بالارضي، نمشي نشوفه في الارض وين. قابلنا يا جماعة قسط الكهرباء بتاعت السيارة كلها ما فيها مشكلة. قسط الستارتر هناك، شايفين الستارتر داخل جو هناك، شايف محل الخط الأحمر هنا، هذا الستارتر. قسط الكهرباء تمام مظبوطة. هنا برضو في الدينامو مظبوط الكهرباء كل شيء. لكن تخيلوا معي لقيت الأرض وين. شايفين هون بالداخل، دقيقة عشان أعمل الإضاءة. شايفين الأرض تبعه مقطوع، الأرض تبع السيارة هناك في الداخل. شايفينه؟ أنا أقوم أحاول أقرب إن شاء الله يبين معي يعني. شايفين الأرض مقطوع. فقمت عملت شنو؟ وصلت الأرضي هون، والأرضي وصلته في المحل المقطوع في الداخل هناك. شايفينه؟ أجيبه فما بصل إضاءة لأنه ما عندي إضاءة. لكن لو بتشوفوا في الداخل هون، شايفين في الداخل وين هو؟ هداك هو الكيبل، شايفينه؟ ايوه كده مبين. محل الكيبل بتاع الكهرباء ده يا جماعة هناك الأرض مربوط في البودي بتاع السيارة مقطوع. لكن أنا وصلت شنو دايركت، عملتها أرضي. شايفين ده هو. فقمت وصلت الأرض هناك، وصلته تحت هناك واحد، والتاني وصلته وين؟ هنا. فهمت كيف؟ هنا بالسيارة. فرجل نشوف المشكلة تاني، نخش السيارة ونولع. دقيقة، هنا خليت السيارة مولعة، فأطفي السيارة. شلت المفتاح، جيت نزلته تاني. شايفين؟ بس المشكلة شنو؟ خطيت هون، سامعين؟ بطارية نازلة. الآن السيارة بتشتغل معنا. ايه، البطارية تبعها نازلة. في نقرة. آدم تعال شغل، شغل يا آدم. في نقرة لكن بس البطارية تبعها نازلة. شايفين؟ هسه جابت نقرة. أشيل المفتاح ده، أشيل الأرضي. شايفين يا جماعة؟ أشيل الأرضي، ما في. ده الأرضي عملته لا ولا ما في ولا شيء، ما في ولا شيء. أقفل، قفلتها. خلينا ناخد الأرضي، شغل. بس المشكلة وين؟ عرفتوها يا جماعة؟ انه البطارية بس الارضي بتاعها مفصول، عشان كده السيارة ما تولع. تحياتي لكم. كي زد سمارت كار خالد الزيتونة، تخصص بي ام، مرسيدس، فولكس واجن، كل السيارات. تحياتي لكم.